تشارك هذا الرأي؟ تعد الأجيال السابقة مسؤولة عن صعوبات شباب اليوم، موافق أو غير موافق؟ يعني صعوباتنا نحن بتعلق فينا، مش مفروض نحط الحق على الجيل. الأجيال السابقة ما ظنش، ملهاش دخل. علاش؟ النقطة الأولى اللي هي خانتها ذراعها قال سهرون، نحن مشكلتنا الشباب ديما رامين حملنا على القديم، والله يلا غالب القديم هاو سطر لينا وحط لينا انت وينك؟ خينا مشينا عملنا ثورة بعدها بنهارين شدينا القهاوي قلنا ياك هو نحن اللي علينا عملناه، هاي يا جماعة شدوا ثنية تو كملوا أرواحكم. ما وافقش على الوالدين داكشي اللي قدوا عليه راه داروا لينا، يعني حنا وصلنا لواحد اللاج اللي خاصنا حنا نعطيوهم وحنا اللي نخرجوا نخدموا عليهم. ما نجموش نطيشوا كل شيء للجيل اللي قبل، احنا زاد عندنا سبب كبير معناتها دخل كبير ياسر، والشيء الرفيه معناتها حتى في الشباب نتاع تو اجيال تو معناتها ما همش فما برشا معناتها اللي ياخذ شويه بوفوار ولا ينجم يشد اي حاجه، ما تحسوش قاعد يبدل، بالعكس مشي في نفس الثناء متبناها ديجا. كنظن بان لي زاكسيون ديال الاجيال السابقه ولي ديسيزيون ديال الاجيال السابقه حدت بشكل كبير الوضع الحالي والواقع اللي كيعيشوا الشباب ديال اليوم. الانانيه نتاع بعض الناس والا اللاوعي نتاع البعض يخلي اللي معناتها يخلي كل انسان يخمم كان في روحه اليوم. قرارات واجد تاخذوهن الاهل وحتى نحن تو قراراتنا نحن هذين حيأثرن في اطفالنا بعدين وفي الجيل اللي بعدنا، خصوصا الثوره هذه هي حيلومونا عليها بعدين اكيد. غير الحروب مثلا، ما عرفتش كتلقى شي دول اللي دابا كتعيش شي اوضاع اللي هي في غنى عنها، مثلا كتلقى شاب في ملاجئ مثلا عوض انه يكون في جامعه. توا قاعدين نخلصوا في البريم تاع الكوربسيون والحاجات اللي تعملوا بالخايب الكل ولي موفيز ديسيزيون اللي خذاهم. فبزاف ديال الصعوبات كنعيشوها اليوم السبب ديالها هما الناس القدام، سواء السياسيين القدام سواء جدودنا اللي ما خداوش دي ديسيزيون اللي كانوا يقدروا يخليونا نعيشوا دي كونديسيون احسن من دابا. كتلقى الاجيال اللي ما قراتش باغ اكزومبل الجدود اللي ما قراوش ولا كيولي داكشي داك الجهل غادي من النسل للنسل، خرافات افكار رجعيه داكشي غادي من نسل لنسل، كيفاش كيحدد المصير ديال الشباب ديال اليوم، هو المسؤول على الصعوبات اللي كيواجهها الشباب اليوم. هو في عوض ما ينوض يتحدى غير الواقع ديالو الحالي كيصدق كيحاول يليسي دو ريلفي لي ديفي باسي لي ديفي اكطويل. في فترة بطالة عالية من الأحسن حجز المناصب من أجل الشباب. لازم تنحجز المناصب للشخص اللي بيستاهل هذا المنصب بغض النظر عن إذا كان رجل أو مرأة أو عمره. رأيي بهذا إنه ممكن نعطي شوية مناصب للشباب، بس الأفضل نعطيها للناس الكبيرة في العمر شوي وتحتها عائلة مسؤولة عن عائلة. لا طبعا مش شرط، يعني ما بتنطر بس على الشباب، بعدين الشباب في شباب وفي بنات، الشباب نوعين مش حسب المخ كيف بيكونوا. يعني مش بس للشباب هن الدور الأهم بالمناصب وبالشغل، طبعا يلزم الشباب هيدي اللي عندها انرجي عالية وطاقات كبيرة بدها تفجرها يلزمها بعض الخبرة يلي بنوجدها انه بالموظفين الأكبر سنا أكبر من فئة الشباب. صحيح لازم نعطيو بلاصه للشباب، ما لازم تاثيرهم سينو ils n'auront pas les compétences معناها pour un travail optimisé. اكيد منهم بيكونوا اكسبيرينس اكثر، يمكن نحن فينا نتعلم منهم، مش يعني انه بيطيرون، بس اكيد انه نحن بيقولوا المستقبل. يمكن موافق، يمكن انا كمان بوافق، الكبار اخذوا فرصتهم، هلا دور الشباب. لاني انا متخرجه من زمان ومفروض اني نشتغل في مصرف، فكل مره نخش المصرف نشوف في شياب قاعدين ومش قادر يشوف، ولي نقول يعني هم لا ماتوا ولا تقاعدوا، فامتى يجي دورنا؟ فحاجه تحس في نفسي بجد. موافق، جيري بيان موافق 100%. الشباب اذا اعطيه فرصه بشد منصب خاصه غير يحس مسؤوليه كبيره دونك ويحب يعمل برشا حاجات جدد، دونك انا موافقه. خاص الشباب يخدم، قلبوا ليه على فين يخدم، قلبوا ليه يعني كتمشي شحال من خدمه كتمشي كتدفع السي في، اول حاجه كيقول لك واش عندك ديبلوم، واش نيفو، واش والدري اللي ما كانش عنده نيفو ما يخدمش ما يعيش، يقدروا ما يشوفوش هو الظروف اللي عايشه. ما يعني انا غنمشي ندق واحد الباب باغي نخدم، اول حاجه كيقول لك لا خاصك ديبلوم، واش عندك ديبلوم، واش عندك شي نيفو بالضبط، خاص يكون عندي انا ما قريتش، ما عطاتنيش الفرصه باش نقرا. كاين بنادم، كاين الدراري اللي كيبغيو يقراو السونتر باش ياخذوا ديبلوم، ياك كيقول لك هما ديبلوم، كاين بنادم اللي كيبغي يقرا باش ياخذ الديبلوم ديالو، ولكن دارهم
ديك لاصوم اللي غيخلص باش يدخل يقيد ما عندوش منين غيجيبها له. انا ما عطاتنيش فرصه. ها هو غيمشي يشفر، اما شدوا البوليس، ها هو دخل، اما خرجوا على واحد نقصوه في المجتمع ديالنا، اما خرجوا واحد. Aujourd'hui, dans notre société, il y a trop de vieux. Non, il n'y a pas trop de vieux. En tout cas, d'après les statistiques, il n'y a pas trop de vieux. D'après ce que j'ai vu, il y a beaucoup de jeunes. Et l'Algérie est une société jeune. يعني نحن مو مجتمع، يعني مجتمعاتنا فتية إلى حد ما، فلا لا. دونك كاينين كتاب ولا قلال، فالحمد لله حنا بلد اسلامي ما يمكنش نسمحوا في والدينا، ما يمكنش نسمحوا في جدودنا. دونك هذا المشكل ديال المسنين جو بونس ما فكرنا واش كاينين كتاب ولا قلال. والله يقولوا تونس دولة شباب، بالعكس تونس يقولوا دولة مسن، لكن مسنين في الافكار. اي الفكر نتاعنا مسن شويه صحيح. واقيلا كون كانوا باقي لي فيو غتكون مونتاليتي اخرى على هذه اللي عندنا دابا. عمرين الزرقاء وحق الله لا ولينا حنا كنلعبوا الروندا المسلمين ما عمرين السبيطار. هذاك الشيء كانوا كيديروا الناس اللي تقادوا بقاو كيسافروا خليو لنا البلاصه. يمكن بعد 5 سنين او 10 سنين او 15 سنه بيصير في اكثر نسبه مسنين. لا ايه لان الشباب عم بيسافر، سو بظن بلبنان في مسنين.